زين انت قلت لي شنو طموحك بالحياة؟ شو تسوي؟ شو اسوي؟ طموحك بالحياة، هدفك شنو؟ اكتب واحد، مو قلت لك لا. هدفك شنو؟ اكتب واحد. هدفه يقتل واحد، هذا ده هدف هو يعني محقق طموح. شلون احنا مثلا طموحنا نصير معلمين، مدرسين، دكاترة، هو طموحه يقتل واحد، هذا الهدف اللي حاطه بحياته، هذا الطفل العراقي. زين انت يعني ايش عجب خليت هدفك تقتل واحد؟ منين جتك هاي الفكرة؟ انا جت. جتك هيك؟ ايه انا فكرت. فكرتها قلت يعني من اكبر شو اسوي؟ شو اسوي؟ اقتل واحد. ايه. مو؟ حلوة. هاي جهنم. زين ما تخاف انت باكر من تكبر يسجنوك شي شرطه لو عادي؟ لا. ما تخاف؟ والله؟ حاط ببالك واحد كتلة؟ كنت ابوي عنده سلاح هذا واحد. محضر سلاح. حلو، تربيه يعني ناشئ، الطفل العراقي ناشئ على الالفة والمودة والورد.